بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بحب أرحب بيكم يا حبايبي في قناة وصفات ستات. أتمنى يا رب كلكم تكونوا بخير وبأفضل حال. فيديو النهاردة عن توقعات برج الدلو لشهر مارس آذار 2019. يا رب يكون شهر سعيد عليكم. بس قبل ما أبدأ توقعات برج الدلو أتمنى ما تنسونيش في اللايك وكمان الشير لأصحابكم، وبرحب بالناس اللي بتشوفنا لأول مرة وبقول لهم يا ريت تشتركوا في القناة عندنا، وكمان تفعلوا زر الجرس علشان يوصلكوا كل جديد من إشعارات القناة. وبرج الدلو ماديا، تكتشف في الأسبوع الأول من الشهر أن هناك خللا في ميزانيتك المالية، فتشعر بالقلق وتبحث عن وسائل إعادة التوازن لها، وتنجح في اتخاذ التدابير اللازمة للقضاء على مسببات الخسارة الناجمة عن عدم الإشراف الجيد على أعمالك وثقتك بالمحيطين. وتبدأ بالخطوة الأولى في الأسبوع الثاني، وتغير القواعد المتبعة في عملك والتي سببت كثيرا من الخسائر المادية، وتضع منهجا جديدا كي تنجح في المجال العملي والمادي، وتجد تحسن في وضعك المالي مع نهاية الشهر. ورقم الحظ هو 4. مهنيا، تتحكم في الأسبوع الأول من الشهر في جميع الأوضاع والظروف المهنية المحيطة، وتلعب دورا أساسيا في إنهاء سلبياتها وتحول مجمل الأمور إلى إيجابيات ولمصلحتك. وسوف ترقى في منتصف الشهر سلم النجاح بهدوء وتفاؤل، وتقف عند كل درجة لتعيد النظر بما أنجزت وتضع خطة جديدة للتقدم مستفيدا من تجربتك، ويكون الوقت مناسب لتنفيذ أمر أو طموح مهني تعثر في السابق، وسوف تنجح في القيام بعمل مبدع يلفت نظر المحيطين، ويكون بداية لتحقيق كثيرا من أحلامك وأهدافك التي تعمل بمثابرة من أجلها. اليوم الأفضل بالنسبة لك هو يوم السبت. عاطفيا، بالنسبة للعازب، إذا كنت من مواليد العشرية الأولى قد تعاني من أزمة عاطفية مع الحبيب في بداية الشهر، وتفشل كل المحاولات من المقربين للإصلاح، وربما يكون الحل الوحيد تقديم بعض التنازلات من الطرفين، لأن الحب المتبادل بينكما يحتاج للحماية. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية، كن قويا وعقلانيا إذا تعرضت لصدمة عاطفية في بداية الشهر، لأنك ستخرج منها أكثر قوة ونضوجا، وتستفيد منها في رسم مستقبلك العاطفي على أحسن وجه، حيث تكون في منتصف الشهر أمام لقاء عاطفي يتميز بالعقلانية، لكنه يؤدي إلى قصة رومانسية تسير بالتدريج في طريق الارتباط. بينما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة، ربما يكون هناك جدلا مع الحبيب حول قضية تتعلق بمستقبل علاقتكما العاطفية، وخلاف حول كيفية تأمين مستلزمات نجاحها. سوف تخضع لرأيه في ضرورة الارتباط بعد أن يقدم كثيرا من التنازلات التي تسهل ذلك. حاول من جهتك تقديم بعض التنازلات أيضا كي تسير علاقتكما في الاتجاه الصحيح. أما بالنسبة للمتزوج، قد تتعرض علاقتك مع الشريك في بداية الشهر إلى الضعف بسبب إخفائك أمر جوهري عنه، واهتمامك بالمظاهر الزائفة، وابتعادك عن جوهر الأمور. حاوره وسيعود كل شيء إلى طبيعته. وربما تكون في منتصف الشهر أمام أمر يربك ترابط الأسرة، فتعمل المستحيل من أجل استقرارها ونجاحها وسعادتها، كما تنجح في التخلص من سلوكك المتسم بالعناد والمجابهة، مما ينعكس إيجابيا على تعاملك مع أسرتك. وفي نهاية الشهر تشهد حياتك العاطفية الاستقرار والاندماج الروحي، يتوجها النجاحات المتكررة لأفراد الأسرة التي تعوضك عن الفترات القاسية الماضية في حياتك.
وبكده تكون انتهت توقعات برج الدلو لشهر مارس آذار. يا رب يكون شهر سعيد عليكم، وبوصيكوا تاني ما تنسوناش في اللايك وكمان الشير، واشوفكم في فيديو جديد من وصفات ستات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.